طبعا هدول يمكن ما حدا عنده you know من الفريق عنا مثلا حتى. شكرا على 400 like، 400 like، شكرا روحي. مين اعطانا 400؟ طلع night guys، night راح اطلعه، بسم الله شوي تانية. احكي عراقي، بحكي اللهجات طاول. شاف فيديو اللهجات عني بيعرف شلون انا. معقول نور لا يا جماعة، مو خطبة، مو خطبة، مو خطبة، فاهمانين انت المفاجأة، موضوع غلط. نور صعب تطلعوا يا جماعة. كفو نوصل بس لل2000 مشاهد، كفو ولا ممكن الانستغرام نوصله 6 7؟ حامل. هلا هاي المفاجأة تبعت بكرة. هذا طلع معي كثير حامل، لا حول ولا قوة إلا بالله. تخيلوا هيك كلياتنا فرحانين بتينا حامل وبدنا ناخذها. تخيلوا هي المفاجأة، موتينا حامل، طمنوا قالتينا حامل. ما بعرف، ما راح بكره الساعة إلا دقيقتين، يعني 3:35، فخليكم جاهزين. طيب زوجة تينا ما عمل لها عريس مناسب الصراحة، بتعرفوا تينا عند أبوها وعمامها وهي، فما عمل لها واحد مناسب، ما عم نشوف ابن حلال. طلع بقول لهم ابن حلال بقولوا لي سحلب وطيارة. ما بدنا قط شوارع، بدنا قط مثل العالم. سحلب. جماعة لحدا يبعث هي ليارا، لحدا لأنه حكيت عن سحلب قط شوارع. هلا يحكي يا يارا، ها؟ لا هلا بعرف هلا كده على story ومشاركة. ما شاء الله عليك، تحبوا فعل الخير كثير كثير. هو يارا ابن حلال، هو سحلب ابن حلال، بس يعني لسه صغير. قصدي هذا مقصدي انا، انتم ما فهمتوا علي. كفو صرنا 1500 واحد على البث، خلينا نوصل 1000. جماعة ايش رايكم بالاغاني؟ نغير نغير. تربع فوق القمة. جماعة ايش طبخين؟ احنا من نيالكم كمان. جماعة صار 3 باكل، وزني صاير 50، تلوت شيش الضعفاء. نيالكم بس أطيب عزموني. لا مو عامل ريجيم، بس مرضان. يا جماعة بلشوا مدارسكم، عم تروحوا على المدارس؟ إلا لا، هلا كان بالبيت. تعزمنا رشا أحلى قناة في العالم يا جماعة. أحسن قرار قناة رشا، كثير حلوة، أحبها أكثر من قناتي حتى. بس صار زمان ما اكلت عندك. الأسبوع القادم عنده برجر لياكل. خاف نوصل البث 200,000، مو كتير. عفوا كتير. ليش ما بتردوا انستغرام يا جماعة؟ نحن إذا نقعد نرد على انستغرام ما بنقدر نشتغل، ما بنقدر. يعني تخيلوا بنهار تجينا 1000 رسالة واحد، انتم ما بترضون. لايك وين؟ هون ولا هون؟ أنا قلت طالع جيستات، راح جيستات هلا شوي تانية. شو قصة الزلزال اللي صار بتركيا؟ نطت البناية كلها عندي، طبت هي، بس أنا طلعت. يعني عم بكذب، ما حسيت طاول، ما حسيت بالزلزال طاول أبدا أبدا. هيك حسيت صغير. وين ناهد؟ ما عم بشوف تعليقه الصراحة. طلع ناهد، وينه؟ ناهد، دخل ناهد. ناهد وينه؟ ما عم بشوف ناهد. ناهد وينك؟ ليش ما تلعب تحديات يا جماعة؟ أنا جديد هون، ما بيعلموني إيش نلعب تحديات سوا، إيش نعمل تحديات كذا كذا، فنعملهم عادي عندي. أنا كم أخ أختين. بدنا مقلب بنور، تفضلوا اعملوا. نور خرج واحد يعمل فيه مقلب. اشترينا والله كثير، قربت اوصل مليون على اليوتيوب. شو ما عندي. مو الطاولة جبتها من تيك توك. عامل مقلب يا يارا، ما شافت التعليق ولا راح تشوفه، وانا على اساس راح اعمل فيها. ناهد ما بشوفه. ناهد انا احسن من رشا، اذا بتبقي احسن من رشا ما عندي مشكلة. ليش حسيتك راسك تضرب بالسقف؟ لاني انا قاعد عندي تختين، تخت تحتي، تخت فوقاني، قاعد على التخت الفوقاني، فتخيلوا بتوقف بضرب راسي في الحيط. لا لا من زمان لا صوتي رايح، ما قصدي تطلع شيء. انا انت الاصغر ولا الاكبر؟ انا الاكبر. هيك تلاقوني عم بطلع وبفتل، وهي ما في حدا غير ابوي، ابوي الحمد لله عايفني. ناهد ما بشوف ناهد يا جماعة. الله يسلمكم لكم. إن شاء الله. وينه ناهد يا جماعة؟ بس حدا يشوف ناهد، بس حدا يشوف ناهد اللي أطالع. ما عم بشوفه أنا. عم بكتب لي هيني بس ما عم بشوفه، ما عم بشوفه. ها راح استنى هيك امسك التعليق. وينه ناهد؟ ناهد ناهد ناهد. تعليقات بتطير يا جماعة. شكرا كثير لكم، بس خلوني الاقي ناهد اول. ناهض. هلا مشان اطلع عليه فورا. ناهض اني لا اراك. تعليقات مو واقفة بس متجمدة. جماعة وصلنا 1550. ناهض وينك يا